هنتكلم مع بعض عن الحوار بين الفشل والنجاح. بس في الأول هقول لكم قصة كده هوت لطيفة، يعني هي قصة رمزية طبعا تورينا خطورة عدم وجود الحوار. قصة ببساطة إنه 2 متجوزين بقالهم فترة طويلة من العمر، لغاية لما الست كانت في آخر أيام حياتها، فجوزها بيقول لها يعني قولي لي كده، يعني إيه أخبار، كنت عاملة إزاي، أو يعني مبسوطة معايا ولا لأ؟ فقالت له في الحقيقة أنا هقول لك، أنا لما كنت بتضايق منك كنت بعمل عروسة من القماش. فقال لها وبعدين؟ قالت له كنت أشيلها. وقالت له فبيقول لها يعني بتحطيها فين؟ قالت له بحطها في الدولاب. فهو حب يعني يشوف يعني هي زعلت منه كم مرة كده، فراح فتح الدولاب لقى عروسة واحدة فانبسط، بس لقى جنبيها شيك ب20,000 دولار. فقال لها ايه ده؟ قالت له ما دي العروسة اللي اتبقت، اصل العرايس التانية انا بعتهم وده المبلغ 20,000 دولار دول ثمن العرايس اللي هي بعتهم. فده يورينا ان هي كل ما كانت بتتضايق ما فيش حوار، ما فيش كلام، ما فيش تعبير، وده خلاها مكبوتة لغاية لما في الاخر هتموت يعني. فاول نقطة عايزين نتكلم على ايه اهمية الحوار. ده سؤال يلا عايزين تتجاوبوا معانا. ايه اهمية الحوار بين الزوجين؟ فهم الاخر، هفهم اللي قدامي، اوكي، لما افهمه هقدر ممكن افهم المشكلة ايه واقدر احل المشكلة ما بيننا في حصفة من ناحيته. لما هفهم اللي قدامي مش هتصرف تصرفات ممكن تضايق الشخص اللي قدامي. الحوار بيقوي العلاقة ما بين الطرفين، وهو نوع من انواع الكوميونيكيشن، التواصل بين الطرفين. هيلغي سوء الفهم. يعني من المشاكل اللي بتقابلنا في الحوار ان كل واحد مش فاهم التاني او مش فاهم هو كان قصده ايه. وجود الحوار او اهمية الحوار هيدينا فرصة للتفاهم والتقارب بين الطرفين. ايه كمان؟ ممتاز، هيبقى في وصول لحلول للمشاكل افضل كتير من ان انا اشتغل بدماغي لوحدي. هيوجد نوع من انواع الالفة والود والحب والتواصل زي ما قلنا. هايل، هيخليني اقدر احس باللي قدامي وبمشاعره. الحوار اصلا راحه نفسيه ليا، يعني كلمه حوار مع اي حد هي راحه نفسيه. الحوار بيخلي الواحد يستريح في الكلام ويطلع كل اللي جواه، فبالتالي بيهدى من جوه لو في اي حاجه. في وقت معين مش هيبقى لهم غير الحوار، هو لو مش عندهم من الاول يعني هو مش هينفع. انا عايز اقول امبارح وابونا بيقول كده هوت، انا كنت في افتقاد في بيت من البيوت، وتقريبا هم وصلوا للسن اللي قدس ابونا بيقول عليه دوت، كانوا فوق 80 من العهد القديم. صدقوني الراجل قال لي التعبير كده هوت، قال لي يا ابونا، صدقوني قال لي كده هو، قال لي يا ابونا مفيش احلى من انك انت تحس بالحب غير في السن اللي انا فيه دلوقتي فوق 80. قال لي يا ابونا الرغبه خلصت، مفيش رغبات جسديه، مفيش فكر لحاجه، يعني مش شايل هم حاجه بكره، خلاص. يعني احلى حاجه ان انا اقعد انا وهي بس كده هوت نبص لبعض او نتكلم مع بعض، ده اروع شيء. وهو انسان روحاني جدا الراجل ده فعلا. فالكلام اللي بيقوله ابونا امبارح انا شفته عملي في افتقاد في بيت من البيوت في مصر الجديدة. فدي نقطة فعلا بتزود، انا عايز اقول لكم انه الحوار بيزود علاقة الحب بين الطرفين وينميها كمان. لك ان تتخيلوا ان 2، فاكرين قلت برضو المجموعة في حاجة اسمها الخرس الزوجي، يبقوا ما بيكلموش بعض، هو بيخش ويطلع. امبارح دكتور يسري قال لنا ان الراجل بيتكلم 9000 كلمة في اليوم وهي بتتكلم 15,000، يعني تقريبا الدبل. فلو هو ملوش في الكلام كمان، طب هي هتكلم نفسها وهتبقى مشكلة. أهميته بتدي نوع من أنواع الشركة ما بين الطرفين. نتعلم من بعض، يعني بيسري الافكار. ممتاز، هنتبادل خبرات مني ومنها، لأن ساعات الواحد بيبقى اللي ما بيتكلمش أو اللي مش عايز يتحاور بفكر إن هو عارف كل حاجة، لكنه لما بيبتدي يفتح حوار وكلام بيقدر ياخد من اللي قدامه كلام يفيده أكتر. اعرف اللي قدامي ده بيحل، يعني لو في مشكله هيحل مشكله ازاي، هشوف رد فعله لو
متضايق؟ هقدر اعرف طريقه تفكيره في امور كتيره. انا عايز اقول لكم اهميه الحوار فوق كل دوت، انه لازم يوصل لنتائج ايجابيه، يعني لازم يبقى بوزيتيف، لان في حوارات ساعات تبتدي وما تكملش وتفشل. فتعالوا نتكلم الاول على ايه اسباب فشل الحوار، ودي هتلاقوها كتير قوي بقى. يعني اسباب فشل الحوار بين اي زوجين. ممكن واحد يبقى مصمم على رأيه، ما عندوش مرونة ان هو يقبل فكر الآخر. عدم وجود المرونة وقبول فكر الآخر. تسمعش أساسا. عارفين في شخص كده هو one way talking، هو بيتكلم وبس، مش مدي حد فرصة ان هو يعبر عن نفسه. وفي الحقيقة دي بتبقى قاسية جدا لما بيبقى الشخص اللي بيتكلم على طول مش بيدي حد فرصة ان هو يعبر. الشخص قدامه بيعمل ايه؟ بيسكت، بينفض بقى بطريقة كنت، لكن هو بيسكت، وبالتالي بيبقى فيه بعد كده هو مشاكل صعبة قوي. دي أصعب حاجة على فكرة في الحوار، لما يكونوا اتنين بيتحاوروا هو ما بيديش فرصة أو بيستخف بالرأي الشخص اللي قدامه، ودي في الحقيقة بتبوظ الحوار على طول. خلي قدامك يقوم قاطم ساكت، يا متى يزعق، لأن حاسس اللي قدامه مش محترمه في الكلام. لو أنا داخل بطريقة هجومية على اللي قدامي، كل كلامي أنت غلطان في كذا وفي كذا وفي كذا وفي كذا، بيخلي الشخص اللي قدامي مش عايز يكمل حوار. خلاص، ما انت عمال تتهمني اتهامات ورا بعضيها. ممتاز. يعني لكم أن تتخيلوا أن الراجل راجع تعبان ومحمل ومثقل، وهي عندها 17 لسان عايزة توصل المشاكل بتاعتها وعايزة تتحاور معاه في موضوع وهو ما فيهوش دماغ. فدي بتبقى كارثة، لأنه على طول أول حاجة بيعملها أن هو يا بيصدها يا بيغلط فيها يا بيقطع الحوار خالص، وما بيبقاش في أي نوع من أنواع التواصل. اتفضل. يعني بحس ان اللي قدامي انا ببقى باصص للمشكله من نظره، مش شايف هو باصص للمشكله من مكان تاني او من نظره اخرى. احيانا بتكون طريقه المناقشه اصلا مستفزه، اللي فيها بتقول المناقشه بتبقى مستفزه او الحوار فيه استفزاز، اللي هو بيبقى فيه اللوم الكتير او فيه النقد الكتير او فيه الكلام اللاذع، او الشخص قدامك يبقى بارد مش عايز يتجاوب معاك، برضه بيفشل الحوار. هو ما بيعرفش اساسا يتحاور، فدي مشكله. هجوم عليه، لما بيحس انه الكلام او بيفهم كأن الكلام هجوم عليه، بيحاول يدافع عن نفسه دون ان احنا نخش في ازاي ان احنا ناناليسيز الموضوع. هو عايز يحكي عن طريقه الصقر العربيه ازاي، وهي بتحكي عن انواع الفرق بين انواع المكياج. يعني ما بيختاروش مواضيع يتحاوروا فيها. هو عايز يتكلم على الماتش وهي عايز تتكلموا على الفستان، فطبعا الدنيا بتبوظ. دخول اطراف اخرى في الحوار ممكن تفشل الحوار. التركيز، ما فيش تركيز، بسمع بس مش مركز معاه، فممكن ارد عليه ردود ملهاش علاقه خالص بالكلام اللي هو كان بيقوله. برافو عليك. انا داخل اتحاور مع شخص وانا واخد قرارات، انا داخل بس يعني عارفين كده بس ديمقراطية العالم الثالث، يا جماعة قولوا رأيكم وعايزين تروحوا فين وبتاع ومش عارف ايه، وفي الاخر انا حاجز ومظبط نفسي وكله يعني. فطبعا دوت اساسا ده الحوار ما ابتداش صح من بدايته، فبيؤدي الى فشل الحوار. مش عارف يعبر عن نفسه في الحوار بتاعه، فبالتالي هو اللي قدامه وصلت له غلط. عدم الصراحه ان الواحد ما يبقاش صريح، فتبقى النتائج مش مرضيه. ممتاز. عدم الصراحه في الحوار، يعني بقول كلام مغطي او مش واضح قوي، فبالتالي ممكن اللي قدامي يفهم حاجه غير اللي انا كنت عايز اقولها. اتفضل. عرض الحوار مش منظم، بيتكلم كذا مشكله في نفس الوقت، في تشتت في الحوار فنبوظ الدنيا خالص. اتفضلي. انه هما مش فاهمين نفسيه بعض، يعني البنت بيبقى ليها داخله يعني طريقه في التحاور معاها والولد دي طريقه، فلو هما مش فاهمين نفسيه بعض هتحصل مشكله. عدم فهم نفسيه الاخر وطريقه الدخول ليه. مش عايز بس اقول للبنت والولد، ده كل شخصيه ليها مفاتيح في ان انا اتكلم معاها واخش لها. اتفضل.
حل المشكله دي او ايه اللي انا عايزه من المشكله دي، فبيبقى ان احنا قاعدين بنتكلم بنلف حوالين حاجه معينه. مفيش موضوعيه، يعني احنا بنتكلم في 15,000 حاجه، مش داخلين في موضوعيه في الموضوع، مش محددين النقط اللي احنا عايزين نتكلم فيها. مش عايز اتحاور عشان خاطر ما يبانش نقط الضعف بتاعتي. في حد تاني بتحاور معاه غير الطرف، يعني عندي اشباع الحوار خارجي، يعني ممكن الولد يبقى بيتكلم مع اصحابه فما بيتكلمش في البيت، او البنت بتتكلم مع اصحابها. ممتاز، دي نقطة جميلة قوي. انا في ناس فهماني بره وفاهمة دماغي، بعرف اتكلم معاهم، فانا مش عايز صداع، يعني هقعد اتكلم معاها وهي مش فاهمة حاجة او مش هتفهمني، مش هضيع وقت. برافو عليكي. ساعات في هدفي في الحوار ان انا اطلعه غلطان، انا بس مش داخل الحوار عشان خاطر نوصل لحلول، لا خالص، ده انا بحاول اثبت ان انت اللي غلطان. شفت اهو، بدليل وبدليل وبدليل وبدليل. ان احنا بنتناقش في الاخر من غير ما نحط حلول، يعني بنفضل نتناقش انه الحوار يفضل نقاش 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 وما نوصلش لنهايه يعني، وبالتالي في الاخر بتكون النهايه ان الحوار بيفشل يعني. التون ده مهم قوي يا جماعه. طريقه الكلام بتاعتي مع الشخص اللي قدامي، ساعات الصوت العالي، ساعات الزعيق، ساعات الالفاظ نفسها، كلمات تبقى جارحه او مؤلمه للكلام. المشغوليه، الحوار بيفشل لان انا مشغول، فانا مش مركز وعايز اخلص بسرعه، ف قولي هاتي اللي عندك، عارفين الحركه دي؟ طب انا كلامي في الحوار بيحمل اكتر من معنى. برافو عليك. ساعات الكلام بيبقى موارب كده، يعني انا مش كلير في كلامي. ممتاز. لو بسأل شورت اندد كويستشنز او اللي بيجاوب اجابه يعني على قد الكلمه بالظبط، مش هيبقى فيه حوار. لما يتحول الحوار لتحقيق يفشل الحوار. سين وجيم سين وجيم سين وجيم، لازم الحوار في الاخر امضي قيس، يبقى مشكله في الاخر. لو مكان غير مناسب يعني بتتناقش في موضوع وانت قدام الناس. لك انت تخيلوا 2 بيتناقشوا في الشارع مثلا، او قاعدين في كافيه وبيتناقشوا وسخنوا على بعض، طبعا وطي صوتك، بقول لك وطي صوتك انت يعني، وتلاقي الدنيا سخنت وقام سابها طبعا بتبقى مش، او بيتناقشوا في عربيه، بيفشل لما يبقى المواضيع مش محدده. طب خلونا نخش بقى ازاي نعمل حوار ناجح. يبتديها ابونا داود، ازاي نعمل حوار ناجح؟ الإيمان بقيمة الحوار. يعني احنا بننصح الزوجين قبل ما يرتبطوا انه يحددوا وقت للحوار مقدس. النهاردة في الزمن ده اغلبكم بتشتغلوا بال12 ساعة، الوقت اللي بتشوفوا فيه بعض محدود قوي، فبتتحول لتحقيق. جبتي العيال، اشتريت مش عارف ايه، حطي الاكل، ده مش حوار، مش ده اللي نقصده بالحوار. فبنقول لهم نص ساعة بتحكوا، حكاوي مش تحقيق، مش هات، مش في مشكلة، مفيش مشكلة. الحوار يبدأ بكلمة حكاوي، هي بتقول يومها مش ازاي وهو مركز زي ما انت قلت، هو بيحكي يومه او مشاكله وهي بسمعاه. التريننج ده لوحده يخلينا ندخل على حوار بناء، يوم ما يحصل مشكلة يعرفوا يتفاهم. بس دي عاوزة قناعة ان الحكاوي دي مهمة، لانه انا اقول لكم ملحوظة اظن انها مكتوبة في كتب، بس انا كنت يعني اتعلمتها من ابونا مرقس من زمان، ان غياب زوجين عن الحوار لمدة اسبوع واحد ينبئ بمشكلة زوجية في 8 يوم. يعني ايه؟ قعدوا اسبوع ما بيحكوش، يبقى الحكاية هتضرب قريب قوي. هتضرب يعني ايه؟ يعني واحد منهم هيتنرفز، هيدخل نكد بسرعة. مجرد ان هم بيحكوا بيخلي البيت هادي. انا عارف ان انا بعيد حاجات اتقالت، بس انا مجرد عاوز اقول الايمان بقيمة الحوار وتحديد وقت، او يعني تخصيص معاد. انا مش عارف اقولها ازاي، لكن يعني ما يستقلوش بقيمة الحوار. يعني مش في العربية يقعد يخلص تليفوناته، مراتك جنبك ومش بتشوفها كتير، حكي معاه. داخل بالليل وتعبان، مش وقت شغل دلوقتي ولا تلفزيون، حكي مع مراتك او اولادك. القناعة دي لوحدها ده اول تدريب اقترحه. يعني هو انا هقولها بطريقة تانية، هقول لو احنا دايما عندنا ميعاد غدا مع بعض او عشاء مع بعض، زي ما قلت ابونا بيقول، لازم يكون نركن كل الحوارات الاخرى ونتكلم مع بعض كلام فريندلي كده، عن يومنا، عن شغلنا، عن حياتنا، عن افكارنا، حاجات بعيدة عن كل المشاكل والاهتمامات الاخرى.
ودي في الحقيقه فعلا بتوجد نوع من انواع الكوميونيكيشن بين الزوج والزوجه، وبتسهل لهم قوي بعد كده هوت لما يبقى في مشكله ينفع انها تطرح بعد كده. اتفضل يا دكتور. بداية نجاح حوار هو إغلاق التلفزيون. توقف الحوار في البيوت لما بقينا قاعدين قدام التلفزيون. أشكرك. الحوار لازم يبقى فيسنج يا جماعة، ما ينفعش نبقى قاعدين جنب بعضينا كده هوت، كل واحد باصص، يعني أنا وأبونا داود بنتحاور وإحنا باصين لكم، ما ينفعش. عشان نتحاور لازم يبقى أنتوا باصين لي وأنا باصص لكم، أو هو باصص لي وأنا باصص. فزي ما بيقول الدكتور كده هوت، أول حاجة لازم نبقى قاعدين قصاد بعض، مفيش حاجة تانية شغلانة أو مخرجانا بره مود الحوار. إيه كمان؟ لازم الواحد يبقى يخرج من ذاته ويخش في كيان الآخر، إن ساعات الحوار مش بيبقى غرضه إن أنا أدي حلول أو أعمل أسئلة أو أدي يعني أحس باللي قدامي وهو بيتكلم. في حاجة جميلة قوي بيقول كده هو دايما، حاول تحط نفسك مكان الشخص اللي قدامك قبل ما تحكم وتطلع قرارات. عارفين الآية اللي بتقول كده هو كن مسرعا في الاستماع مبطئا في التكلم مبطئا في الايه؟ في الغضب. اغلب الستات بطبعهم لما بيتكلموا مش عاوزين قرار، هم بيعبروا. الرجالة بطبعهم لما بيتكلموا بيقرروا، فدي دايما بتبقى أزمة، ان هي بتحكي يقوم ياخد قرار. هي اتكبست، هي مش قصدها كده، هي عاوزة تحكي. هو متعود بدل في موضوع يبقى في قرار. يا سيدي احنا موضوع ما فيهوش مشكلة اساسا يعني. فهنا كل شوية تلاقيهم بقى بيبعدوا عن بعض، يعني ده الحوار الفاشل بقى. هي عاوزة اللي يحس بيها، عاوزة تحكي يومها، هي مش مستنية تقول له يعلق يقول لها صح غلط صح غلط. في رجالة تعمل كده، صح غلط صح، انت هنا صح انت هنا غلط، مش هتحكي. وده صعب عليها قوي انها ما تحكيش، بس هي عماله تقول له ايه، اصل الفراش في الشغل استفزني قمت عملت ايه، ويستفزك ليه؟ انا مش قلت لك 100 مره انك مش هتحكي. هي بتحكي، عاوزه تحكي، عاوزه تطلع اليوم. هو لما هنا مجرد يسمع، بس يسمع يركز يحكي يعني كده يعني يتفاعل. انما هي مش مستنياه يقول لها كنت صح وكنت غلط، هي مش مستنيه ده. فلما الواحد بيفضل راجل في حواره، بمعنى ايه، مصر ان انا اقيم واقرر، مش مع مراتك. يعني الموضوع مش كده، الكلام ده في شغلك ماشي، ما عندناش وقت غير تقيم وتقرر. في بيتك لا، في بيتك تحكي. هي بتعبر، لا مستنيه تقييم ولا قرار، هي بتطلع اللي جواها، فلازم يطلع. ولو ما طلعش هيجي لها تعب نفسي، هتبقى مخنوقه، او هتحكي مع الهوى. يعني اي حد بقى يسمع، طب ليه كده؟ فبرضو دي غلطه رجالي مشهوره، ان الراجل وهو بيسمع يا بيقيم يا بيقرر. والغلطتين دول يعني، او الكلمتين دول الحقيقه بيستفزوا ستات كتير. هو انا كنت عايز اسال سؤال، في احيانا بيبقى المناقشه لو انتهت من غير يعني من غير ما في الاخر حد يقول لا وصح وغلط، كلمت نفسي برضه يعني. لا انا بتكلم، انت متضايقه لانك راجعه وفي زميلتك بوخت معاكي، انت مش عاوزه، مش بتسالي هو انا اتصرفت صح ولا لا، انت متضايقه، هي كبستك بتصرف مستفز، عاوزه تحكي، عاوزه حد يسمع. وبعدين يجوز كل اللي مستنياه من جوزك يطبطب عليك يقول لك ولا يهمك، هي طريقتها وحش. انما انت كنت يعني مستنيه تشجيع، مستنيه كلمه ولا يهمك، مستنيه طبطبه، يجوز ده رد الفعل المناسب بس. لكن اغلب الرجاله مخهم هو اللي بيتحاور، فده يتعبك لما يجوزك بقى في اللحظه دي يقول لك بصراحه انت غلطانه لانك ما كانش المفروض تقولي كده، انا تعبانه مش محتاجه حد يقول لي غلطانه دلوقتي، فاهمه؟ هتبص تلاقيها قلبت خناقه. اتفضل. بيبقى في اتفاق من الاول وبين الطرفين ان الحوار ما يخرجش بره اطار معين او تعدد حقوق معينه. ممتاز. ان الحوار دايما لازم نعلم نفسنا الحوار. لو لقينا ان الحوار هنفقد الكنترول على نفسنا، افضل شيء انك تعمل ايه؟ نوقف الحوار. ودي نصيحة بقولها في الحقيقة للسيدات والبنات. مشكلة انه البنات دايما عندهم سامحوني يعني عدم اختيار الوقت المناسب لطرح موضوع او للحوار، وتفضل تقول له لا دلوقتي يا ست الحلال ابعدي عني دلوقتي، دماغي مش لا، قول
قول لي دلوقتي زعلان ليه؟ زعلان ليه؟ قول لي دلوقتي. ما لو قلت لك هتزعلي ما علي، قول لي. فطبعا طالما انا شايف ان الشخص اللي قدامي مش مستعد للحوار بلاش ان انا اخش. ولو لقيت نفسي هفقد كنترول على الكلام او هنخرج بره الاطار اللي فيه احترام متبادل، افضل ان احنا ما نكملش حوار. ابونا عايز يضيف. برضه عاوز اضيف حته صغيره على الحته دي. الستات لما تتضايق تبقى عاوزه تحكي وتحكي بسرعه. اغلب الرجاله لما يتضايقوا يحتاجوا يهدوا الاول مش يحكوا. مشكله بقى ان احنا الاتنين فاهمين بعض بطريقه عكسيه. يعني ايه؟ الراجل لما يلاقي مراته متضايقه يقول اسيبها تهدى، وهي ايه؟ هي عاوزه تحكي. ولما الست تلاقي جوزها متضايق تقول له مالك مالك مالك، هي عاوزه تريح. 15,000 مالك امبارح. فهي فاهم، هي بتعامله كواحده ست، سوري يعني. هي كست فاهمه ان دي الطريقه المثلى انه يرتاح، انه يحكي دلوقتي. وهو كراجل شايف ان الطريقه المثاليه بدل متضايق انه يسيبها في حالها. هتطق طبعا. يعني هنا لازم افهم مراتي كما هي مش كما انا. هي لما تبقى متضايقه لازم تحكي ولازم اسمع. انا لما اكون متضايق مراتي لازم تسيبني، تحترم مضايقتي، تطبطب عليا، تصلي لي، تقول لي انا منين ما تحتاجني انا هحكي معاك. انما تبقى فاهمه انه انا محتاج فتره عشان اهدى. مجرد الحته دي تفرق كتير قوي في الحوار. انك فاهم ان مراتك بدل متضايقه لازم تحكي. يبقى ما ينفعش تقول لها طب اهدي الاول او خدي لك يومين وبعدين نتكلم. لا، ما هي تعبانه. انا مش ده غير المثل اللي قاله ابونا، انت نفسك مشدود قوي فبتقول لها بلاش نتكلم دلوقتي، ده موضوع تاني. انا بتكلم هي تعبانه، انت في حاله كويسه. الوضع الطبيعي هي تحكي وانت تسمع، تسيب اللي في ايدك وتسمع، وما تقيمش وما تقررش. خليها تطلع التعب والغليان اللي جواها. انت متضايق هي تسكت، ما تقولش مالك، او تقولها مره واحده وبعد كده ترجع خطوتين وتجيب لك بقى عشاء، توضب لك كوبايه شاي في هدوء شديد قوي. وهو هيبقى فاهم ان لما يهدى هيحكي معاك. اتفضل. تقريبا نعم. زي ما قال ابونا هنا في الحالة دي يفضل التأجيل. ليه؟ لأنك أنت كزوج ما عندكش استعداد تسمع الشكوى دلوقتي، فأنت هتستأذنها وتقول لها من فضلك نصلي أو نهدى أو نأجل بس الكلام في النقطة الحساسة دي لبكرة. مش لأني بقول غلبت طبعك على طبعها، بقول لأن الفولت عالي عند الاتنين، يبقى المناقشة جدل، المناقشة خناقة، مش هتبقى مناقشة، مش هيبقى حوار. فهنا هنضطر نيجي عليها شوية، تأجل هي اللي تتماسك وتكتم مضايقتها ولو 24 ساعة. أيوة اتفضلي. موافق وأفضل حد ربنا. موافق جدا وأفضل حد ربنا. صدقوني الفكرة دي صح. اسمعوا بس، الزوجات الحكيمات، في أزواج كتيرة متعبين وأزواج كتيرة أنانيين، وتلاقيه عايش مع نفسه، وكل لما مراته تيجي تشكي كلمة يقول لها النكد بقى ابتدى. طبعا هي اتخنقت، هتحكي لمين؟ هو مش عاوز يسمع أي شكوى من أي نوع، بدافع الأنانية اللي عنده، هو عاوز يريح دماغه. وهي لأنها زوجة فاضلة تقوم تعمل إيه؟ تفش في الصلاة. برافو عليها، أحلى حاجة تفش في الصلاة، تعيط، تحكي ربنا بقى طويل قوي، وقته ملكه، يسمع زي ما هي عاوز وتطلع مرتاح. أفضل طريقة. بعد كده ممكن نوجد بديل روحي مظبوط، خادمة صديقة أمينة محبة لسانها حلو، ممكن تسمع لها. لو لم يوجد الزوج المناسب تبقى بتسمع لها وبترفعها. بترفعها يعني ايه؟ مش ازاي سكتيله، لا، بترفعها يعني معلش وماله لما الواحد يشيل صليبه، كل التعب ده ربنا مقدره لك في السماء. بتصبرها وبتسمع لها وبتساعدها تطلع. يا بختها اللي تلاقي واحدة زي كده. انما انا حاططها نمرة 3 بعد الزوج وربنا. تيجي بقى الصديقة المناسبة، الشخصية الروحية اللي ما تتأثرش باللي بتسمعه وما تزقهاش لتحت، ترفعها لفوق. برافو، أشكرك. نمرة 4 هقول دي نمرة 4، إنه الواحد ساعات يفش في ورق، ودي طريقة نفسية مريحة ومفيدة، بس حاسب على الورق. حاسب على الورق، يا تقطعه يا تحتفظ بيه في سرية
يا تعرضه على اب اعترافك اذا كان ده هيريحك نفسيا، او شريك الحياة ممكن يكون عاقل من النوع اللي ما لقاش وقت دلوقتي بس ممكن يقرا بكره، او مسافر، فيبقى الواحد حط كل الغليان اللي جواه على ورق وبيرتاح نسبيا، بيرتاح راحة حقيقية. وبعدين الورق ده لما الطرف التاني قراه استوعب المعاناة اللي كانت مراته فيها، فيبتدي يتفاعل ويتعامل يبقوا الحوار ما تقطعش على الورق. فاهمين ازاي؟ الورق احيانا وسيلة للحوار، مش لاننا اتخرصنا يعني، لا، لاننا احيانا في الورق نعبر احسن. ساعات الواحد يرتب افكاره في الورق افضل، فالورق مفيد برضه، لكن ما ينفعش يبقى الطريقة الوحيدة للكلام بين الزوجين، بس طريقة تنفيذ افراغ للشحنة الداخلية سليمة جدا ومفيدة جدا. وحتى زي ما قال او تسابونا، لو انتهت انك قطعت الورق برضو ارتحت شوية، حتى لو انت بعد ما طلعت كل الغليان اللي جواك حسيت انه انا مش عاوز الورق ده يشوفه حد. الافضل يشوفوا حد بداية من ربنا كذكريات شخصية، اب الاعتراف، شريك الحياة، بس كده نقفل على كده. برضو نقطة حلوة، لو أنا أجلت 24 ساعة بالنسبة فعلا للبنات والسيدات أحيانا يتصاعد الموقف، بس دي بقى تعتمد على حكمة الشخص. في حاجة اسمها نيجاتيف ثوتس، أفكار سلبية. لو سبت دماغي للأفكار السلبية المشكلة تتفاقم. يعني إيه؟ هي صعب عليها من جوزها، اتضايقت، كان مديها ميعاد ونسي الميعاد، أو مجاملة معينة وما عملوهاش مع بعض، أو طلع له مشوار وما اعتذر لهاش، موقف مستفز ضايقها، وروح لقاها مكشرة ومتضايقة. مالك؟ أنا عاوز أقول لك حاجة ضايقتني أوي. قال لها بليز أنا النهاردة مصدع جدا، أرجوك نأجل الكلام لأني ما كانش معاه حق أوي، أو فعلا كان تعبان أوي فأجل. لو هي طول الليل بقى هو مش بيحبني، يا ما تجاهلني، كام سنة أستحمله، طب ده أنا عندي في الشغل بس اي حد يطول يسمع مني كلمة. واخدين بالكم اللي انا بقوله بقى؟ هنا الشيطان قاعد يحكي معاه نيجاتيف ثوتس. هنا تاني يوم وشها هيبقى بقى ايه؟ اصعب من امبارح بكتير. ده لانها عدم حكمة منها، انها استسلمت لكده، هي بقى اللي سابت نفسها تقع. انا الواحد لازم يضبط نفسه. هعذر شريك الحياة مؤقتا اذا كان غصب عنه، اصلي عشان افش شوية، في نفس الوقت انا حريص اتكلم تاني يوم، لكن ما سبتش مخي يودي ويجيب زيادة. انا وقفت على قد حجم المشكلة، وهقولها زي ما حصلت بالظبط. انت كنت قايل على ميعاد واحنا بقالنا مدة موظبين، وبعدين بمنتهى البساطة حطيت حاجة مطرحه من غير ما تقول كمان، فيبقى هي بتعبر عن المشكلة as is، يعني ما زودتش ولا نقصت. هنا يقول لها فعلا انا اسف لاني راحت عليا، او الموضوع التاني البديل ده غصب عني، ده حاجة كانت طارئة مستعجلة، ويعتذر بأدب ويلطف. اوكي كده هتمشي حلوة قوي. انما لو لقاها بقى بتجيب من اول الخطوبة وهما بعد 20 سنة جواز، يعرف انها ما نامتش طول الليل، وانها قاعدة تحكي مع روحها in a negative way. طبعا يبقى يتعود بعد كده ما يبيتش الحاجة، يعني اول تدريب يطلع بيه انه يلحقها، يعني تقول دلوقتي مسطع يفرقع مش مهم، انما الليلة ما تتسابش بقى لانه ده خطر. لا، هي لازم تنمو روحيا هي وهو. we have to stop the negative thoughts, we have to fight the negative thoughts. اغلب مشاكلنا سهل حلها قبل ما تدخل في مرحلة التفكير السلبي. وانس دخلت في مرحلة الأفكار السلبية تضاعفت مئات المرات. واضحة الفكرة دي؟ فدي مشكلتنا مع دماغنا هنا، مش المشكلة في ذاتها. المشكلة في ذاتها سهل حلها، هي دماغنا المشكلة. لو دماغنا اتثابت كده بتبوظ الدنيا، ونقعد بقى نأول مواقف ونقعد نعيد ونزيد، وتلاقي الراجل ولا على باله، يفاجأ يفتح بقه، هي بتتكلم عن مين؟ لأنها فعلا عاشت مع نفسها قصة أخرى مبالغ فيها تماما. الستات عندهم الاستعداد ده جدا. فطبعا هي ظلمت روحها قبل ما تظلمه، هي ظلمته فعلا، وهو ظلم نفسه بالتجاهل اللي عمله، لكن كمان هي متعذبة أكتر من أي حد، فياريتها ما وقعت في الحفرة دي. اتفضل. ولو في علاقة زوجية سليمة، يعني المفروض ان الراجل، او اعتقد الراجل مش هينام ويوعد مراته زعلان منه. انت بتقول كلام هايل لانك ما اتجوزتش لكن اشكرك على التعليق ده، لانه تعليق مثالي. مفروض الراجل هو اللي ما ينامش لو عارف ان مراته متضايقه.
اشكرك، ده تعليق هايل بس مثالي. لا هيحصل باذن الله، تمسك بمبدأك. تمسك بمبدأك. انما انا بقول ايه، احيانا الراجل يقول يوه ما هي ليله ليله لا متضايق، انا مش هنام نص العمر كده. واخد بالك، ساعات بعض الرجاله قلبهم يقسى شويه، انما اللي انت بتقوله كقاعده من صفات حنان الراجل على مراته، ان ما ينفعش سايبها متضايقه وعارف انه غالبا هو السبب. برضو نقطه تاني معلش يجوز مش في صميم الحوار، اغلب الستات القبطيه بالذات أصعب مشكلة في حياتها هي الزوج، بمعنى هي قادرة أن تحتمل ضغوط كثيرة جدا طول ما مش جاية من طرف جوزها. الستات القبطيات جدعة وبتحتمل تحديات ومشاكل وآلام بلا حدود. أكتر حاجة تكسرها لما تحصل حاجة بينها وبين جوزها، لما تشيل من جوزها. لا الراجل مش كده. فأنا عشان كده بقول الراجل الواعي يعرف ان دي ما تتسابش، ان دي ما تتأجلش، يبقى عارف كويس بدل متضايقة قوي يبقى لا مشكلة عيال ولا مشكلة صحة ولا طبيخ ولا شغالة، لا هو مضايقها في حاجة، هي مكبوسة منه في حاجة، وthis is the major point. كل الدنيا بعد كده ماينرز بالنسبة له. تركيبة الست القبطية كده لأنها زوجة أمينة، لأنها بطبعها كده، حياتها جوزها. الست الأجنبية مش دايما كده، خلي بالكم. الست الأجنبية ممكن تحط جوزها 10% من تفكيرها وحطها له حدود ما يتخطاهاش، يوم ما يكبسها يبقى 10% 90% مروقة نفسها تمام، مداش مشكلة. بيحاولوا يعودوا نفسهم على الطريقة دي، احنا بناتنا مش متعودين كده. فدي ميزة بس لازم تاخد بالك منها كزوج، انك اذا كنت انت اكتر سبب يفرحها او يزعلها يبقى انت اللي هتفرحها، وإلا انت هتزعلها يبقى هتزعل، ملاش حل تاني، هي قادرة انها تعمل كده. طيب خلونا نرجع تاني لازاي نعمل حوار ناجح، عشان ناخد اخر 5 دقايق ون ان احنا المفروض من دلوقتي ان انا احاول اتعود ان انا يبقى عندي حوار مع الناس اللي حواليا، مع الناس القريبين. على فكرة دي نقطة مهمة قوي. انا بكتشف انه غالبية الشباب مفيش حوار جوه البيت، كلموش مع حد خالص، كل واحد النهاردة بقى مع نفسه بدرجة. وعلى فكرة يعني يمكن دي مشكلة الاباء والامهات، ان هم اساسا مشغوليتهم الزيادة ما ادتهمش فرصة ان هم يقعدوا مع اولادهم ويوجدوا حوارات وكلام بحيث ان القلوب تبقى مفتوحة دايما. اتفضلي. قبول الآخر بكل أنواعه اختلافاته، واحترم الاختلاف دوت. مش معنى ان هو مختلف معايا في الرأي ان احنا في بروبلم ما بيننا، ابدا. انا مفروض ان انا احترم رأيه، بس هي الفكرة بقى انه الواحد ازاي ما يفرضش رأيه. يعني من الحاجات المهمة قوي في الحوار ان انا ما افرضش رأيي على اللي قدامي، ان اكون في نوع من انواع الديمقراطية في الحوار، في اقناع. ساعات في ناس كده او في رجالة بالذات يعني ياخدوا قرارات هو كده. كلمة هو كده دي صعبة جدا في الحياة الزوجية. وانا بقول انت ما بقتش بتعمل كذا وكذا وكذا، او احنا ما بقيناش بنعمل، او انا محتاجة، او انا عايزة. ممتاز. اختيار الكلمات في طريقة العرض. حتى لو انا عايز اعترض على حاجة ممكن اقولها بطريقة انت ما بتهتمش بولادك، او احنا محتاجين ان احنا نهتم بالولاد اكتر. اختلفت تماما. التانية دي هيقبلها، لكن اول ما بقول انت هلاقي اللي قدامي ايه؟ قفل على طول. فاختيار الكلمات، تعبيرات دي مهمة قوي صدقوني في الحوار ده. بقى انا عايز اقول من قبل ما تتجوزوا، من دلوقتي، من وانتوا بتفكروا في الارتباط، من وانتوا مخطوبين، لما بعود نفسي على اختيار كلمات حلوة، تعبيرات كويسة، دي بتشجع. مشكلة ان احنا تربينا كلنا للأسف في بيوت بتميل للنقد اكتر من التشجيع، لكن كلمات المشجعة، انت هايل، انت بتتعب معانا قوي قوي يا حبيبي، بس انا نفسي تهتم شويه ان انت تقعد مع الاولاد شويه. هي كان ممكن تقول له الاولاد مفتقدينك وانت سايبهم والعيال مشرده وانها تقول له احنا يعني مقدرين تعبك، بس يهمنا ان انت عايزين نقعد مع الاولاد شويه ونفتح معاهم قلبنا. حد هيضيف حاجه تاني؟ اتفضل. ان الراجل مش بيتكلم كتير، فالست ممكن عايز تخلق حوار فدايما بتجيبه كتير مشاكل البيت عشان يتكلموا مع بعض، فهو بيبقى بالنسبه لهم على طول ان هي بتتكلم في انت مش فاهم، معلش سوري، يعني مش قصدك انت. دي نظرة الراجل للست،
انه فاكر ان الست بتختلق حوار. دي تهمة مش في مطرح. الست فعلا عاوزة تحكي ومشغولة ومهمومة ومش هترتاح غير لما تطلع ده قدام جوزها. ففكرة افتراض اغلب الرجالة ان الزوجة عاوزة تحكي والسلام، لا، دي تهمة خطأ بتخلي الراجل يتجاهل اللي بيتقال. فأنا مش معاك، أنا قصد أقول كده قدامهم عشان دي تهمة يا جماعة مش صح. دي بقى فكرة إن أنا مش فاهم كيف تفكر المرأة. المرأة عندها معاناة إنها ما طلعتش اللي جواها، راحتها في إنها تطلع اللي جواها. طلعته صلاة، طلعته حوار، خير وبركة. ففكرة إن الراجل شايف إن مراته هي لازم هتشكي، لازم تحكي وخلاص، أنا شايف إنه إذا كنت ده المعنى اللي تقصده مش صح. طبعا كونها غاوية مشاكل، طبعا دي نقطة عيب فيها. إذا كان ده يعني أنا مش بتكلم على دي، أنا بس بتكلم حاسب كرجل إنك تكون تعتقد إن كل حكاوي الستات هي تمثيلية ومش معاناة حقيقية، لأن في رجالة كتيرة فاكرة كده، وده على طول بينعكس على الحوار. فتلاقيه إيه، ما مش مهتم فاكرها هي كمان عاملة قصة من ولا حاجة. لا، هي مش عاملة قصة، هي دي مشكلتها، هي حاسة بكده. الاتفاق على ستاندر للحوار يكون مريح من الأول. أوكي، طبعا أهم حاجة في الحوار إنه ما يكونش فيه مقاطعة، لأن أخطر حاجة. معلش أنا هضيف بعد الأخير حاجة. في نقطة مهمة قوي أظن يمكن ما راحت منكم. بين الزوجين النون فيربال كوميونيكيشن كبير قوي. أحيانا مراتك تكون بتشكي وعمالة تحكي، لا مستنية رأي ولا مستنية منطق ولا مستنية تحليل، هي مستنية حضن يا بني آدم. النون فيربال مش بس كده، النظرة، الابتسامة، الطبطبة، تبقى ماسك ايديها، تبقى يعني عاوز اقول التاتشز هنا والنظرات، الحاجات دي كلها بتقول اكتر كتير من الكلام. فاحنا كل تحليلنا اللي عمالين نقوله ازاي ترفع مستوى الحوار الكلامي افضل ما يمكن. بس في حتة تاني مش كلام ومش صعبة، دي ممكن تكسبك 99% من الحوارات بطريقة كويسة. برضو كلمة تانية قريتها عجبتني شوية قوي، يقول لك اعلى مستوى الكوميونيكيشن بطريقة ماكدونالدز. ايه طريقة ماكدونالدز دي؟ اقولها لكم، عجبتني لما قريتها. اغلب حوارات الازواج، مشاكل الازواج لما يتحاوروا تلاقيهم فهموا. لما بندخل احنا نحل مشكلة تلاقي هو قال كلمة هي فهمتها بطريقة فردت عليه، هو فهم كلمتها بطريقته، فالدنيا راحوا الاسم. تدخل بقى تقول لها انت كنت تقصدي ايه، يطلع حاجة تاني خالص. دي بيسموها طريقة ماكدونالدز. يعني ايه؟ لما بتطلب ديليفري قبل ما بتقفل السماعة بيعمل ايه الراجل اللي استلم منك الطلب؟ بيقول لك انت طلبت 1 2 3 4 5 6 وحسابك كذا. يعني اقصد ايه؟ بيراجع، وانت بقى بتقاطعه في السكة تقول له لا استنى انا عاوز كاتشب مش عارف ايه. انت بتعدل على اللي فهمه لألا يكون ما وصلوش الصورة صح. فاهمين الفكرة؟ في حوارات الناس اللي بتفشل في الحوار ده تريننج، انك كل ما مراتك تقول حاجة تقول لها تقصدي وتقول انت، تقول لك لا ما اقصدش وتقول تاني لغاية ما تفهموا بعض بعد كده. لكن اغلب حوارات الازواج زي اللي بيتكلم هندي وامريكاني، هي بتقول حاجة وتقصد حاجة تاني وهكذا.